أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت سبحان الله माशाअल्लाह नारा गौसिया ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. سبحان الله माशाअल्लाह. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله माशाअल्लाह سبحان الله माशाअल्लाह क्या बात है, क्या बात. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. माशाअल्लाह. وارنا مناسكنا وتب علينا
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن माशाअल्लाह सुभान अल्लाह तू चुप कर जा बाकी सारे चुप وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله.